الو السلام عليكم حبابي les Algériens من الداخل ولا من الخارج. هنايا bon معكم فاتح جون ستيف. المهم ربي يفتح علينا كاع ويفتح على الأمة تاعنا كاع كامل. Premièrement راني dégoûté اليوم، راه واحد dégoûtage مولودية 2-1 contre JSK. على كل حال خاوة خاوة، بصح c'était un match شباب، ماتش هو قمة. Mais بصح هذاك الجول هذاك غير يعاود يولي ل JSK يلعب، غير يعاود يولي ل JSK. المهم كاين واحد un truc مقبيلة خدم لي في الراس، شغل طلع لي في راسي هكدايا bien un sujet تاع une génération اللي عاشت في وقت فرنسا. Voilà، هاك c'était الثورة، le FLN، العميد le doyen، c'était في وقت le FLN. مولودية خرجت من قبل ومن بعد خرجت l'USMA، حنا خرجنا من 1921 من بعد خرجت مدرسة. المهم الناس اللي تقول لك ما نخدمو والو ما نواسو والو، bon واحد كيجي يقول لك par exemple زعما نقولو génération اللي فاتتنا تاع اللي زادت في وقت الثورة، bon باينين فرنسا كانت تعلم فيهم. Bon heureusement اللي كانوا الزاويات وكانوا يعلموا الدين لولادنا هكذا. Bon ماشي لولادنا، انا راني كيما نقولو حنا واشنو زدت البارح في les 70. على كل حال المهم génération هادية اللي زادت في وقت فرنسا ويقولوا على la génération اللي راهي جات اليوم la génération تاع الرئيس حميدو في وقت القصبة، ما قبل ما تدخل فرنسا، ما قبل في وقت الرئيس حميدو والرئيس طرغد وفي وقت الداي وخلينا من قبل الداي نعاود نولو شوية للور الوقت عقبة بن نافع. وقت عقبة بن نافع génération هذيك اللي زادت في les années 1940 وبدا طلع خالد بن وليد وعمر بن العاص كما نقولك واش يقولوا على هذيك la génération. فهمتوا واش حبيت نقول خاوتي؟ سما كل وقت ووقته، كل وقت ووقته. كاش هادي حنا كان زعما bon avec tout mon respect لمالينا ولا واش يسموه، mais بصح كاين بزاف شي ناس. على بابا الحمد لله ما علمنيش، ما علمني نخالط حاشاكم الرخاص، ما علمني نخالط شنو، علمني على الحق، هضر قولك الحق، ما تسرقش وليدي، ما تواسيش بالك، هاي دعوة. Mais بصح مثال بابا واحد اخرين اللي زادو في la génération تاعو في les années 40 واللي كانوا شياتين فرنسا. على كل حال ماشي بابا، ما الحمد لله كما يقول لك عمي مجاهد وكل واحد كيفاش. المهم كاع والله يرحم المجاهدين، ماشي غير انا عمي، انا لا، عموم الناس واحد اخرين تانيت. Je paye tout mon respect تانيت كاع المجاهدين كاع الشهداء. الشهداء شهيد مات الله يرحمه، بصح الشهيد ماشي غير في la période تاع فرنسا، الشهداء راه كانوا من قبل ما تدخل فرنسا 1830. فهمتوا؟ Alors ce qui fait que كل وقت وقته، y a une période. الناس يقول لك زمان زمان، par exemple نجبدو مثال على يقول لك l'équipe nationale تاعنا، نهضرو هضره زوج يقول لك 1982 وربحنا واسي، خلينا دوكا 82، خرجنا من 82 شفنا la relève. مبقاوش غير في هذيك. إما حنا لو كان نروحو معركة اليرموك، شكون هذاك النهار؟ شكون اللي قابل les Romains؟ C'était un empire يقابلهم خالد بن الوليد، عمر بن العاص، القعقاع الله يرحمه ويرحم الشهداء. هادو تاني شهداء، هادو ماهم شهداء، هادو هما la base تاع اللي خرجنا منهم حنا كامل قريش. Voilà. والشهداء تاني كاين كل بلاد وعندها شهداء. حنا الانجليز عندهم شهداء تاعهم تاني، par exemple في la deuxième guerre mondiale ماتوا طاحوا مساكن ناس فيها. شكون راحوا؟ راحوا les innocents. هذا ما كان، بصح كل وقت ووقتو. Donc par exemple يقول لك الناس القصبة وزمان وكدا والقصبه، ما تخلينيش القصبة. انا كي دخلت فرنسا وكي دخلت وقت الرئيس حميدو قرصاني غنم، قرصاني غنم، يروحوا لمالطا، حوز مالطا، وخلينا Chypre، قبرص، Cyprus شدها الاخر وقد معاوية بن ابي سفيان هو اللي شدها. والسلطان فاتح اللي حل القسطنطينية. الله يفتح علينا كامل. Non، كل وقت ووقته، كل وقت ووقته. كاين اليوم الناس يفهموا، bon كاين قدر، كاين ال respect، ماشي دوك واحد كبير عليك يا respect. كاين respect زمان في وقت القصبة، في القصبة تاع زمان، مانيش نهضر قبل ما تدخل فرنسا، déjà قبل ما تدخل فرنسا، قبل ما يدخلوا تراكا، قبل bon تراكا تراكا وشنو الدولة العثمانية، مسلمين العرب اللي استعمروهم، ومن بعد هما كونوا الدولة العثمانية، ومن بعد جاو للجزائر. Mais بصح c'était مربيين على الطاعة، الدين، على كل وقت ووقته. Bon الوقت malheureusement اليوم الكيراتين هاي دايرة حاله، الرجال ولاو يديروا كيراتين، هادي c'est pas normal. المهم عندك شعرك يا خويا مشطو ولا ما على باليش، شعرك حرش حرش، دير الكيراتين علاه تواسي. المهم y a des trucs, des sujets que sujet تاع اليوم هو que كل وقت ووقتو. ناس زمان كانوا عايشين، اللي زادوا ملي 1940 وبدا طلع، بصح قبل اللي زادوا 1940 كان يزادوا 1930، كان يزادوا 1921، كان يزادوا 1900 ما على باليش، ومن بعد تحبس، ومن بعد كان يزادوا 1800، 1700، 1600، 1500، 1400، 1300، 1100. ايه كل وقت ووقتو، كل وقت ووقتو. وشنو la période هذيك فرنسا ما دارت والو، واش جات 130 سنة. بصح n'oublie pas que حنا العرب استعمرنا اسبانيا 3 قرون، 300 سنة، 300 سنة. تروح الاندلس، القرطبة، غرناطة، الاندلس تاع اليوم. Mais بصح حضارات، والحضارات كما نقولوا حنا يطلعوا يدوروا الزمان يدور. الحضارة كما العجلة، كي الروضة تدور، تطلع الفوق ومن بعدك تهبط ومن بعد تعاود تطلع. هذه هي c'est الدنيا، ربي خلقها هكا الدنيا. Mais بصح الناس لازم تفهم اليوم اللي بليك كاين وقت، كل وقت ووقته، كل وقت ووقته، كل وقت ووقته. هذه هي. يعني دوكا باش محسوب نقولوا بليك حنا دوكا رانا لاحقين، رانا واصلين، رانا روخو باش يسمو، لا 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 لا. واصلين un certain كدا، عندنا نعيشو وقتنا ونعطو الحق لولادنا وهادوك، parce que une génération مورانا، مورايا انا تانيت حتتبدل. دوك انا تانيت ال génération تاعي كي قريت في الجزائر وما نكرش خير بلادي، quand même malgré قرينا في les CEM، في les lycées، في les primaires، mais الحمد لله عندي un niveau de maths جايبو ماشي لهنا، ماشي الانجليز اللي قراتني، و quand même que راني في الانجليز، mais قراتني بلادي الجزائر. في الجزائر des profs نتاعنا من الجزائر والجزائريين وصون، بلا ما نبدا نجبد الاسماء. شنو قرانا؟ الفلسفه كنت ما نحبهاش. شنو كنت نحب؟ la science، ال maths، ال physique، الشيمياء، العلوم الطبيعيه. عندك اللغه العربيه، which is كما يقول لك حنا c'est فن اللغه العربيه. اليوم هنا في الانجليز يخلصوا في les collèges باش يقراو العربيه، يخلصوا. قرينا ال français، bon c'est la deuxième langue، ما ولاتش la deuxième langue. الانجليزيه قريناها لغه حيه، عندنا لغه حيه وحده، لغه الحيه اثنين، لغه الحيه حيه، لغه حيه كما يقول لك مازالها vivante. سبحان الله، الناس اليوم يقول لك ما لا لا، لازم الشباب تاعنا وكاع الشبات تاوعنا واللبات تاوعنا اليوم في الجزائر لازم العلم ما راهوش في عفايس واحد اخرين ولا واش، فهمتوا؟ قراو، فهموا، continuez. الحمد لله عندنا كما يقول لك حنا ماشي عندنا قوة راهي محافظة هذيك البلاد. الجيش ماشي راني نشيت للجيش ولا ما راني من الجيش، ما بابا من الجيش ما زوج. الجيش هو déjà الجيش جاي من الشعب، من الشعب والى الشعب. لازم نحافظوا على هذه، من الشعب والى الشعب، هذه الكلمة من الشعب والى الشعب. هذاك قبل ما يكون جيش ولا جندي كان شعبي وراهو شعبي، واحد ما يجهلش برك. هذا ما كان كل ووكل، هذا ما كان c'est tout. وشنو يا خوتي؟ لازم تعرفوا مليح لي بليك ما يجوش يخلعوكم تاع لي زايدين من 1900، كيما نقولوا حنا لي زايدين 1920 ولا 1930 ولا 1940 ولا 1950. لا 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 لا، من قبلهم تاني كانت génération، وهذيك la génération كانت قاصحه على la génération تاع 1930 ولا 40. وقت par exemple الرايس حميدو قبل ما تدخل فرنسا القصبه كانت واحده اخرى، هذا قبيلي، هذا بسيكري، هذا طولقي، كان يعمر الماء، كانوا واش يسموه، كان يواسي، كانوا خاوتنا الجواجله يشبي respect ليهم بالبزاف. خاوتنا من ما على باليش انا من سوق هراس، من كانوا même يهود في Alger تانيت. بعد ما يمشي يجي يكذب ولا ينكر التاريخ، التاريخ يبقى تاريخ. وشنو نبقاو خاوة خاوة وكل وقت ووقته يا خوتي. ماني نعطي نصيحة لحتى واحد، نصيحة لله. ما نحب les likes، ما نحب les dislikes، ما نقول لكم اعطوني like، ما نقول لكم ما راني نقيس، ما راني ندير دراهم باليوتيوب هذا ما نديرش. je passe mon message، انا نجوز ال message تاعي، هذا ما كان. المهم تحية الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. الله يحفظ الجيش والشعب.